انا اول مرة بحياتي اشوف سائق قطار ينزل يجيب صمون ويطبق القطار نص الشارع ويروح. ترى غير شغله هاي. انا عماد. Hello hello، هاي شنو هاي؟ هذا شغله. توكل بالله عزيز انت.